اغلاق حساب جوجل ادسنس يهدد منشئ المحتوى على اليوتيوب. ده ابسط عنوان وابسط بدايه اقدر ان انا ابدا بيها الفيديو بتاع النهارده ده. خلينا بس كده نبدا الموضوع بشكل تفصيلي ونعرف الدنيا فيها ايه. النهارده بكل بساطه جالي كومنت من احد المتابعين بيقول حساب ادسنس اتقفل، نقرات غير صالحه، اعمل ايه؟ اعمل واحد جديد واربطه بالقناه ولا غلط؟ ولا ايه الحل من فضلك؟ خليني بس اقول لحضرتك على حاجه كده، ان بكل بساطه اي واحد منشئ محتوى على اليوتيوب بتبقى القناه بتاعته مربوطه بحساب جوجل ادسنس، ولا قدر الله الحساب بتاع جوجل ادسنس ده تم اغلاقه لسبب او لاخر بسبب نقرات غير صالحه او لاسباب اخرى متعلقه بالسياسه، فخليني اقول لك ان الموضوع مش زي ما انت فاكر او مش بالبساطه اللي حضرتك فاكراها. المشكله كلها ان الحساب جوجل ادسنس لما بيجي بيتربط بالقناه وبيبقى الحساب شغال بشكل طبيعي خالص، انت تقدر انك تغير الحساب في اي وقت انت عايزه، لانك لو دخلت على الجزء بتاع تحقيق الربح هتقدر ان انت تغير الحساب في حاله ان انت لو عايز انك تغير الحساب. طيب دلوقتي لا قدر الله حساب جوجل ادسنس اتقفل بشكل نهائي من على المنصه بسبب نقرات غير صالحه او لاسباب اخرى متعلقه بالسياسه، فانت كده مش مسموح لك انك تغير الحساب اللي مرتبط بالقناه. يعني بكل بساطه مش هتقدر انك تفك الربط ما بين القناه وما بين حسابك على جوجل ادسنس عشان تقدر ان انت تربطها بحساب جوجل ادسنس تاني، لان ساعتها اليوتيوب خلاص بيبقى كده القناه مع الحساب اتربطوا خلاص ببعضيهم ومش مسموح انك تفك الربط. يعني بكل بساطه انت القناه بتاعتك بتبقى ذكرى على اليوتيوب، وده اللي بيجهله عدد كبير جدا من منشئين المحتوى لما بيكونوا لسه بادئين على اليوتيوب. بيفتكروا ان ادسنس لعبه، ان ادسنس بيتهزر معاه عادي، ان ادسنس بكل بساطه ممكن ان الواحد يضحك عليه مره واثنين وثلاثه واربعه. ما عنديش اي مشكله في كل الكلام ده، بس لازم ان انت تبقى عارف ان ادسنس هي فرصته مره واحده بس. ما ينفعش ان انت تكرر الفرصه على ادسنس. يعني ايه ما ينفعش ان انت تكرر الفرصه على ادسنس؟ يعني بكل بساطه انت جيت دلوقتي ربطت القناه بتاعتك بحسابك على جوجل ادسنس، عملت اي شغل شمال على القناه، بمعنى اصح مثلا اشتريت مشاهدات، او بمعنى اصح اشتريت ارباح، او بمعنى اصح اشتريت مشاهدات ربحيه، او ايا من كان الحاجه اللي انت عملتها، او اشتغلت في بي ان، او عملت تبادل مشاهدات، او عملت تبادل من اي نوع، حتى لو تبادل عن طريق الفي بي ان، فكل ده بيعرض حسابك او بيعرض قناتك للنقرات الغير صالحه والزيارات الغير صالحه، وده بيؤدي ان حسابك على جوجل ادسنس يتم اغلاقه بشكل كامل وبشكل نهائي. طيب هل في فرصه للرجوع لحساب الادسنس ده تاني، او بمعنى اصح في فرصه ان انا ارجع حساب الادسنس ده تاني؟ الفرصه بتاعه رجوع حساب ادسنس بتبقى هي 1%. ال1% ده احنا بنقدم المفروض التماس، او بنقدم بمعنى اصح نموذج التماس، بحيث ان احنا نقول لادسنس او نطلب منهم ان هم يراجعوا الحساب مره تانيه عشان نقدر ان احنا نرجع الحساب. وفي الغالب 99% ان ما كانش 99% و9 من 10% ان هو ما بيتقبلش الالتماس ده، وبيتم اغلاق حسابك على ادسنس بشكل نهائي وما بتعرفش ان انت ترجعه. فخليني بس اوجه رساله لكل منشئين المحتوى المتواجدين واللي عندهم قناه على اليوتيوب، ان ادسنس حرفيا ما فيش معاه اي هزار. ادسنس كل التحديثات اللي هو بيعملها، سواء التحديثات اللي بيعملها الايام دي او التحديثات اللي هو عملها قبل كده، عشان يكتشف اي تلاعب بيحصل من منشئ المحتوى. لان بكل بساطه انت لما تيجي تشتغل في بي ان، انت كده بالنسبه لادسنس انت كده حرامي. انت لما تيجي تشتغل زيارات غير صالحه، او بمعنى اصح تدخل على القناه بتاعتك وتشاهد الفيديو وانت القناه بتاعتك مفعل عليها الربح، وتيجي تعمل نقر على الاعلان، انت كده بتسرق المعلن. يعني بمعنى اصح انت كده المعلن دفع الفلوس وهو ما استفادش بيها باي حاجه في الاعلان بتاعه. لما انت تيجي تشتري مشاهدات عن طريق السيرفرات، او تشتري مشاهدات عن طريق اي شغل غير صالح او اي برامج من برامج تزويد المشاهدات، برضو انت ساعتها بتعرض قناتك للزيارات الغير صالحه ومرات الظهور الغير صالحه، فساعتها ادسنس بيعمل لك مشكله وبيؤدي الى اغلاق الحساب. نفس الكلام برضو لمنشئين المحتوى اللي بيحاولوا ان هم يعملوا اذكياء على جوجل ادسنس وبيروحوا ان هم يعملوا تزويد ارباح، يزود لك ارباح على القناه بتاعتك، يقول لك مثلا ال $100 هتدفع لي مثلا عليها 500 جنيه او 600 جنيه وهدخل لك في الشهر هدخل لك $100. الموضوع ده مش صح اطلاقا. الموضوع ده انا هنعمل عليه فيديو هعرفكم الموضوع فيه ماشي ازاي، وهعرفكم ايه اللي بيحصل في حاجه شبه كده، والناس دي بتبقى شغاله ازاي، والناس دي بتعمل ايه عشان تقدر ان هي تزود لك الارباح. وده اللي بيتعرض له منشئين المحتوى اللي لسه جداد على اليوتيوب، او اللي لسه بيبقوا عاملين قناتهم جديده على اليوتيوب ومش بيبقوا فاهمين السياسات بتاعه ادسنس، ولا بيبقوا فاهمين ادسنس ماشي ازاي، ولا بيبقوا فاهمين ان ادسنس اصلا لو عدلك مره ممكن ما يعدلكش الثانيه، لو عدلك الثانيه ممكن ما يعدلكش الثالثه، لو عدلك الثالثه لا محاله مش هيعدلك الرابعه، لو عدلك التاسعه مش هيعدلك العشره اطلاقا. فحاول ان انت تبقى ماشي مع جوجل ادسنس جنب الحيطه، لان ادسنس هي فرصته مره واحده بس. طيب في حاله زي الحاله اللي معانا النهارده دي، الحل ايه؟ هو مفيش اي حل اطلاقا. هو الحل دلوقتي ان حضرتك او حضرتك، انا الاسم مش واضح عندي بصراحه اذا كان ده ولد او بنت، فهو الحل ان القناه دلوقتي اصبحت خلاص زي ما قلت اصبحت ذكرى على اليوتيوب، فبيلجا منشئ المحتوى ساعتها ان هو يعمل قناه جديده ببيانات جديده برقم تليفون جديد، بعد كده يعمل حساب جوجل ادسنس ببيانات جديده برقم تليفون جديد، لان خلاص هو كده
كل اللي فات ده اصبح ان هو خلاص حاجه كده شبه السراب، كانت موجوده واختفت. ده بالاضافه كمان ان مش هينفع ان منشئ المحتوى بعد ما يتعرض لا قدر الله لحاجه شبه كده ان هو يعمل القناه بتاعته على نفس الاجهزه اللي هو كان بيستخدمها. يعني مثلا الجهاز الكمبيوتر اللي هو كان بيدير منه القناه او كان بيعمل حساب الادسنس القديم بتاعه عليه، ما ينفعش ان هو يجي يعمله على نفس الجهاز. كذلك برضو الموبايل، ما ينفعش ان هو يعمل حساب ادسنس على نفس الموبايل لو كان حساب ادسنس على نفس الموبايل. ما ينفعش على نفس الاي بي اللي هو بيبقى بتاع الراوتر، لان كل ده ادسنس للاسف بيراجعه. يعني بكل بساطه انت ادسنس بيراجع كل حاجه متعلقه بالحساب بتاعك، بيبقى عارف الاي بي اللي موجود عليه الجهاز او جهاز الراوتر بتاعك، بيبقى الاي بي متسجل عندهم، بيبقى عارف الجهاز بتاع الكمبيوتر او الجهاز بتاع الموبايل اللي انت بتستخدمه مع حساب جوجل ادسنس برضه بيبقى متسجل عندهم. فما ينفعش اطلاقا ان انت تعمل حساب ادسنس جديد على نفس الاجهزه اللي موجوده، لان ادسنس ساعتها ممكن يعمل لك مشكله لو اكتشف ان الاي بي هو نفس الاي بي بتاع الحساب اللي قفله لك. فمنعا لكل المشاكل دي يا جماعه لو سمحتم، احنا بنقعد نقول بلاش تبادل، بنقعد نقول بلاش حد يشتري ارباح، بنقعد نقول بلاش حد يشتري مشاهدات، بنقعد نقول بلاش حد يشتغل في بي ان، بنقعد نقول ما حدش يفتح الفيديوهات لنفسه بعد ما هو يحقق الربح على قناته، بنقعد نقول ما حدش يعمل نقرات على الفيديوهات بتاعته او على الاعلانات اللي بتظهر على الفيديوهات بتاعته بعد ما هو يحقق ربح، حتى لو هو عنده اعتقاد ان مفيش مشكله في حاجه شبه كده برضه يتجنب حاجه من شبه كده تماما. ما حدش يحاول ان هو يقول للمشاهد وهو مثلا في الفيديو اقعد اتفرج على الفيديو لغايه النهايه، او بمعنى اصح لو ظهر لك اعلان شاهد الاعلان لغايه النهايه عشان تدخل لي ارباح. احنا بنتعامل يا جماعه مع منصه حرفيا منصه عالميه، احنا بنتعامل مع منصه ما بتقبلش الهزار، احنا بنتعامل مع منصه ما بتقبلش الغلط. انتوا كل ده فاكرين ان هو سهل، لان انتوا كل ده بتلجأوا لحد بيقول لكم انا والله انا عملت كده وعدت معايا. ما هي عدت معاه المره الاولى بس مش هتعدي معاه المره الثانيه، فممكن ان هو يأذيك في حاجه شبه كده. فقبل ما تدخلوا اليوتيوب حاولوا ان انتوا تفهموا ادسنس، حاولوا ان انتوا تفهموا سياسات يوتيوب، حاولوا ان انتوا تعرفوا سياسات ادسنس ماشيه ازاي، وادسنس ايه المشاكل اللي ممكن تحصل فيه تعرضك ان هو يتم اغلاق حسابك، عشان تتجنب كل ده وعشان تعبك ما يروحش على الفاضي. فالنصيحه الاولى بلاش من فضلكم حد يتبادل الاشتراكات، بلاش من فضلكم حد يتبادل المشاهدات، بلاش من فضلكم حد يعمل تزويد للمشاهدات على القناه بتاعته عن طريق السيرفرات، بلاش حد يشتغل في بي ان، بلاش حد يعمل نقرات على الاعلانات بتاعته، بلاش حد يشتري ارباح. ابعد عن الخمس حاجات دول بعد تام لو القناه بتاعتك مفعل عليها الربح او غير مفعل عليها الربح، عشان تحمي قناتك وعشان كمان ما تتعرضش لمشكله انت ممكن تكون في غنى عنها وحرفيا تعبك ممكن كله يترمى في الارض. هل في طريقه ان انا احمي بيها قناتي من النقرات الغير شرعيه؟ هسيب لك دلوقتي فيديو في شاشه النهايه وهيظهر عندك في البطاقات فوق، هعرفك ازاي تحمي نفسك من النقرات الغير شرعيه عن طريق تقديم النموذج اللي هو التابع للزيارات الغير صالحه. تقدر ان انت ترجع للفيديو ده وتشوف الطريقه اللي انا بعملها عشان تقدر ان انت تمشي عليها عشان تحمي نفسك من النقرات والزيارات الغير صالحه. وده اللي هينقلنا للجزء الثاني من الحلقه بتاعت النهارده دي، وهي نموذج النقرات الغير صالحه، مش بقى طريقه تقديمه، لان في اعتقاد عند بعض منشئين المحتوى ان نموذج النقرات الغير صالحه ده ممكن ان هو يأذيهم. وفي الحاله دي خليني اجاوبك اجابه مختصره جدا. انت نموذج النقرات الغير صالحه ممكن ان هو يكون مفيد ليك، ونموذج النقرات الغير صالحه اللي انت ممكن ان انت تقدمه ممكن ان هو يكون مضر ليك. طب ايه الفرق يا عم هشام؟ ده اللي احنا نعرفه في الجزء الجاي من الحلقه دي عشان تفهم برضه وتبقى عارف الدنيا فيها ايه، وتعرف انت النموذج ده ممكن ان هو يضرك. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واي لينك التواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في فيديو جاي. سلام.